غزالات كي صبحتوا لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله فيديو جديد غادي يكون جوله في النوز. هادي شحال ما جيت النوز، هادي راه العشيه، راه تقريبا دابا الخمسة وشي حاجه. قلت الراجل يلاه نمشيو نضربوا شي دويره. اليوم السبت ما كاين ما يدار. المهم نشوف لقينا شي حاجه جديده. راكم عارفين كاين شي حويجات كنلقاوهم غير في النوز، ما نلقاوهمش في مكازا واحد اخر. المهم تلاقاو من بعد. حتى البنات شفتوه اريفاج ديال الصباغه باليت، هذه راه معروفه، دايره 2 اورو 23، ما غالياش. كاينين فيها شي لوينات، وكاينه هذه كاميليو ما كنعرفهاش، 1 اورو 99. كاينه هذا الكيت، هذا خاص بلي غاسين، صادابط توت لي كولوراسيون، 10 دقائق. بحال دابا هذا الشاطان دايره 2 اورو 99. هذه لا مارك شوارزكوب. الراج ديال هاد لا مارك، هذه الماكياج ما غالياش، 75 سنتيم. لي فار كاين لي غلوس، كاينه الصباغه، كاينه لي كريون وابا. كما شفتوها ما غاليينش لي غلوس، كاينه اللوينات خصكم تقلبوا. وكاينه ايفولودير، هاد الماركه راه معروفه، جيل دوش زيرو بارابين زيرو كولوراسيون. هذا داير 1 اورو 35 ديال لافاني، غادي تكون الريحه ديالو زوينه. كاينه اريفاج ديال لي برودوي ديال المشاطي البنات. هاد الماركه هادي بانت لي زوينه. كاينه المشاطي ديال هكا باش ديروا البروشينغ، البنات اللي كيقلبوا على شي حاجه مزيانه وما غالياش. هادي مثلا دايره 2 اورو 99. وحده اللي غنوريها لكم اللي عجبتني البنات ديال لي بوينت، ما عرفتش فين درتها. كاينه هادي بحال هكا، انا عارفه فين مشات. لي بوينت بحال هادي البنات راه كتكون غاليه الا كانت ماركه مزيانه. هادي دايره 2 اورو 99، هي الوحده اللي لقيت. كاين هاد الزيت ديال ايفولودير سون غانساج ديال ارغان، 2 اورو 39. كاينه حتى الكريم ديال اليدين نوريسونت بالنوا د كوكو، هذه دايره 1 اورو 80. وكاينه جيل دوش ديال ايفولودير، هذا كبير على ديال قبيلاتي، ما كاينش الثمن ديالو. وكاين هذا الصابون هذا 79 سنتيم. هذا اكس ديال الرجال ابولو، جوج ب3 اورو 73. بحال هذا الكوفري هذا هكا ديال الوليدات ديال الدراري، ديال كارز، ما كاينش الثمن البنات. هذا الصابون ديال اليدين 1 اورو 50 ديال بالموليف هكا. وكاينه هاد لا مارك هادي كورين دو فارم او دو تواليت ديال البنيتات الصغار، في هذا البيرسوناج لونا. هذا جيل دوش تا هما ديال الدراري الصغار، هادو واش تاخذوا شي كادو هكا لوليداتكم اولا انيفرسير. كاينه بزاف لي تريك ديال الشعر، فكروني فيا ما الرولو البنات، هادو ب90 سنتيم. ديال لي تريك ديال الشعر البنات بحال هادو ب99 سنتيم. كاينه هاد المشطات البنات اللي عندهم الشعر المجعد بحالي، هذه ب 1 اورو 99. كاينه فيها الاشكال والاحجام. هذه اللي شعرها طويل، هذه ما كاينش الثمن ديالها. كاين بزاف، كاينه هاد مشيطات الرقاق وهادو دي بينو ديفيوزور، لودور ديالهم ديال الفخوي روج، داير 2 اورو 49. اوبلا لي طاس هادو ستيل اورينتال في الالوان وما كاينش الثمن. بغيت نشوف لكم الثمن، سينا كاينين هاد الكيسان هادو الصغار 4 جو بونس 1 اورو اي كالك، 2 اورو 50. هادو تقدروا ديرهم حتى دي فيغين. بلاطو واحد لي بول زوينين مكتوب فيهم ويك اب، 1 اورو 50. لي بول سوب اللي كيداروا في الميكرو اوند، مي ما لقيتش البري، كديروا فيهم لي نوي. وكاينين هادو
1.99 في اللوينات ديال البلاستيك. بواطا بروفيزيون دايرين 1.99. هذا البلاستيك القاصح والفوق بحال حديد الومنيوم. هذا باين فيه زوين. وهنايا كاين هاد لي بايغيكس هادو ما دايرينش الثمن ديالهم. هاد القرعات كديروا فيهم زيت البلديه هكا باش تحطوهم في الطبيله، ماشي ديروا فيهم يطرد زيت البلديه. دايرين 50 سنتيم. فريمون لو شوا ديال لي بول لي فاز في اللوينات غير 64 سنتيم. كاينه حتى في الغوز. شوفوا لي هاد اللوين هذا 49 سنتيم. ديروا فيه هكا اون بلونط يجي زوين. في الغوز كاينه في الابيض. خلاص ديجا وريتكم الابيض ديالو. كاين هاد الشكل هذا ما غاليينش. كاينين هادو اللي كيمشيو للفران. ما غاديش نقدر نقول لكم لو بري، غادي يبان لكم بزاف ديال لي بلا ديال الكراطان اللي كيمشيو للفران. جابوا هاد القرايه 14.99€. ما عرفتش واش معاها الكيسان لداخل. بروفيزيون زويونين ديال السيراميك وعندهم الغشا. هاد الغطا هذا ديال الخشب ب 4€. باش نوريكم الثمن حيت فيهم اللوينات 4.99€. صراحه زوين الكاليتي ديالهم. هاد راه تيكونوا غلا من هاد الثمن هذا. هانتوما شفتوا اللوينات اللي كاينين فيهم. فوطو 3.50€. كاينه هكا نصف دائره وكاينه هكا على شكل ورقه. المهم فيهم الاشكال. ديروا هكا تصيوره هنا وتصيوره هنا لوليداتكم تعلقوهم تيتعلقوا في الحيط. هاد لي بوتيت فاز هادو 50 سنتيم هما ديال الميطال ديال الحديد. وهاد الفراقات هادو اللي كتجي وحده كتدخل في وحده دايرين 50 سنتيم لا بيس. دي تابي بور لو بان 5€ شي حاجه. شفت 6.29€. كاينه في الابيض وفي الكري. فيهم 45 75 100% كوطون. كاين هادو اللي كيتعلقوا في البالكو البنات. هاد السيستم هذا كتلصق وحده مع وحده الا بغيتو. هادو ما غاليينش. دايرين 49 سنتيم. زوينين. كاينه الشباكي بحال هادو. هادو يمشيو في الثلاجه 99 سنتيم. كاينه الطوال كاينه الصغار وكاينه هادو. كاينه لو شوا. الريفاج ديال هادو اللي كيمشيو في الفران البنات ديروا فيهم الفلون 50 سنتيم. البنات فريمون كاينين بزاف. اللي ما بغاش كاينه هذه اللي كنحطوا عليها بلا هكا باش كيكون سخون 1.50€. كاينين هاد لي بتي بواط هادو فايته خديت منهم 75 سنتيم. هذه الصغيره. كاينه حتى المدورين بحال هكا. مدوره دايره 75 حتى هي. كاينين هادو ديال اكسبريسو ما عرفتش شحال الثمن ديالهم. المهم كاين ما يدار الصراحه. هادو دايرين 1.50€. كاينه في الصفر وفي الزرق. المهم هادي جوبونس غادي ناخد وحيده محتاجاها. بلا 3.99€. تقالين ب 76 سنتيم. فيهم اللوينات لتحت القاع ديالهم صحاحين. هاد الكيسان هادو البنات. كاين هاد الديكوراسيون على شكل سحابه. هادو كيشعلوا ديروهم في لاشومبر ديال الوليدات الصغار ب 4.99€. فرونشمون ما غاليينش وكاين فيهم الالوان. جوج الكيسان زعما موجود الخير. 60 سنتيم. هذا تيير هذه مكتوبه فيها تي. هذه زوينه وكانوا الكيسان ديالها. كاين هاد الكيسان 70 سنتيم. فيهم الغوز فليو. الطاس. نحاول نوريكم كلشي. هاد لي زيطاجير البنات في الالوان. غادي نشوف لكم لو بري. تقالين مبانش ليا البري. قرايه هادي جو بونس قرايه ديال الماء مكتوب فيهم الادا. جو بونس قرايه ديال الماء ووتر بوتل. فوالا واش هاد الثمن ديالهم 2.99€. لا لامب زوينه تصلح تكون في الشومبر ديال البيبي اونفون 11.99€. هادو اللي كيتعلقوا 5.99€. زوين هكا اوفال تحطوا فيها كليف خوي ولا 6.99€. قطعه مدوره فيها هنا تقريبا
وي فازي ديال السكر 99 سنتيم. كاين هذا الموديل هذا، وكاينه هاد لي بواط اللي كديروا فيهم سباكيتي، هادو دايرين 3 €99. عندها الغطايه ديال الخشب وهي ديال القصدير، زوينه. ديال لي بسكوي، معليش نقدر نقول لكم الثمن حيت ما باينليش، ثقيله. قطعه ديال لي فخيت ب 4,99 هكا. ما عرفتش واش تكون زوينه هادي ولا لا. هنا كاين لي بول، كاين هادو ديال الحليب، لي طاس في الغوز في الابيض، هاد لي بتي فاز. هادو لقيتهم البنات اللي غيسافروا للمغرب، الفاليزات اللي بغيتو تسدوهم ب50 سنتيم، دايرين لي كادنا. خله دي طاس. هنا كاين لي بوكو 75 سنتيم. انا عندي بحالهم هما كبار البنات. كاينه في هاد الخليط الصراحه، كاينه في الابيض، كاينه كاع في الالوان. هاد لي بول البنات جابهم لهم بزاف ب 99 سنتيم. من الداخل مزلجين بحال الطاجين، ومن برا عندهم ليفي ديال الطاجين عادي، زوينين الصراحه. هادو بلديين من السيراميك، انا 50 ما غاليش، غير هو شويه ابيمي من رجليه مسكين. ديال الكيكه البنات ب2,99€. انا دائما هادشي الحلوه كناخذو من نوز، كيصدقني زوين. اش من ماركه هادي؟ دو كيتشينيت. البنات كادو زوين هكا، فيه اجندا، فيه سكوتش، فيه 5,99€. كيجيبوا دابا داكشي ديال لا غونطري سكولير، صراحه زوين هادشي. خلاه هنا كاين لي بواط اللي عندهم ديال السيراميك ولي بونبونيير 9,50€. فيهم 125 150 رطيطبين. فيهم الالوان الكري الابيض، اغلبيه الابيض الكري ولا البيج. زوينين البنات، ديروا فيهم هكا البيتزا ولا سالاد 2,99€ كمان. هاد القريعات الصراحه عجبوني، ولكن الثمن ديالهم شويه طالع. هانتوما شوفوا راه كاين منهم زوينين. كي جاوكم سيت ابيريتيف ميني بيتزا مارك بايركس. هادي ديروا الكاطو بهذا الشكل هذا، دايره 3,99€. هادي في المغازا راه ما شحال غتكون دايره البنات، حيت فريمون سي اون مارك اللي زوينه وما تيوقع عليها والو. هانتوما شفتوا راه كاينين فيهم شي 4 ولا 5. كاين زلايف هنايا 1,20€. كتقلبوا على لي زيدي كادو نوزيا با ميو. اليوم المغازا خاوي، صورت على خاطري. شوفوا هذا السيت هذا حتى هو لا مارك بايركس، فيه 3 داير 12,50€. فيه 3 ديال لي بول بالغطايات ديالهم. كيت كومبلي ا بي سي اي شيفر بلاطر هكا الوليدات الصغار. هاد الثمن ديالو 10€ البنات. شون 2,80€. جو بونس فيها 3 فيها 3 كاينين في اللوينات والشكيلات. Ayant envie d'évasion, vous pouvez profiter d'un arrivage de canne à pêche en carbone à 59,99€ de la marque Pitchen. Profitez-en, il ne reste que 3 exemplaires. كنحاول نوريكم شي ديال البنيتات الصغار. ديال الماكله اون بلاستيك هكا، المعالق. سي كوا سا؟ هذا البنات كديروه في الجناب ديال لافابو باش تحطوا فيه داكشي قطر. هذا داير 1,99€. ناخذو ولا لا؟ هنا عندكم دوك لي كروشي ديال اينوكس دايرين، مبالياش الثمن، المهم غادي يكونوا رخاص. كاينين المربعين حتى هما. وهنا غادي يبانوا لكم عاوتاني هادو ستيل اورينتال دايرين 4,99€. شوفوا هادي شحال فنه البنات. كاين في الكحل
هنا واحد الكويمينجا، داكشي ديال الحلوى 2 €40. تيم ديال فرانسيس دي نيج. هذا كاين في اللوينات الصراحه، سامو طونط. بيت كوزينه 7 € شي حاجه. كاين الالوان 7 € جاوني غاليين، فيهم كاع لي ستيل. فران ولا ما عرفت الثمن ديالو ما باينش. سي داير 56 € 99. ها هو الشكل ديالو، فوغ الكتريك. كما البنات 99 سنتيم. لا كوزين دو مغرب. كاينه واحد اخر بان ليا، هادو غادي ناخذهم البنات، لي بلا كومبلي. ها نتوما، اللي ما بغاتش طيب راجلي مسكين راه كيساين البنات، كندخل نوز ما كنبغيش نخرج. ها نتوما الخبز اونطري بان، شوف كي داير من الداخل. بروشيت او دو بواسون، اومليت دوبرجين، كاشير ميزون. زوين هادشي. بروشيت دو بولي، فوندي دو ليغوم فوندو، galette de maïs, galette brique au riz, salade aux 2 poivrons. صراحة ما بيش. هادي 11 € 99. هاد لا مارك هادي ديكلاراسيون زيغار، والصغيرة 24 سنتيمتر، دايرة 9 € 99. اللوينات ديال لي بواط البنات حمقوني 4 € 99. شوفوا هادي كيفاش دايره. بواط سيراميك كوفيركل بومبو 5 € 50 البنات. الصغيورين 3 € 50 في الابيض وفي هذا اللون هذا. 4 € 50. ديستريبيوتور ديال الكوردون على شكل تفاحه، العود ديال السنان، وهذه حتى هي ديال الكوردون. كوي كامونبير، هذه كطيبوا فيه الكامونبير انديفيدويلمون. بومبو 1 € 99. فالبنات 1 €. صحاح. مولان ديال الثومه داير 2 € 50 جوبونس ديال الثومه. هذه كاينه حتى الفرشيطه كبيره 76 سنتيم. كاينه هكا المعلقه 1 €. كاينه ديال الكاطو. انا كاين من الدار. اطلع هاك ديال الكاطو. بيير هادو جايبين منهم بزاف 2 € 50. مي واش هما ما عندهمش الغطا دايرين هكا ما عرفتش. فيغ دوزور ايش لا عشتي لوطخ فوا شير، ما بالياش الثمن. دي بول دي زاسيت. المهم كاينه ما يدار اليوم الصراحه. اخت كانت سولتني على لي زيدي كادو للمغرب. المهم نوز كيكونوا فيها دي تروك ما غاليينش، يعني بوتي بودجي، سورتو الزيوفه لي فولار البنات وهكا كيكونوا رخاصين في نوز. خصكم غير تقلبوا، كيكونوا حتى الشيلان. المهم لقيتهم غادي نوريهم لكم. ما لقيتش شي وحدين هنايا. الشيلان هادو دايرين لهم 3 € 99. اي حاجه كاينه في هاد الباك هذا. هاد الماركه ديال لي كريون البنات ما لقيتش الثمن. كاينه في الخضر، في المارون، في الكري. غادي نقول لك شنو سميتها. سميتها جي دي جورجيو ديور ايلاينر ماتيتا اوشي. ما عرفتش شحال داير الثمن ديالها البنات. كاين هكا بودغ برونزونت، بودغ دايره 1 € 49. إفار 50 سنتيم. كاينه شنو هذا ديال الحجبان البنات، الماسكارا ديال الحجبان ما غالياش، دايره 3 € 99.
كاينه بزاف ديال لي تروك. اغلبيه كاينه لي كريون. كاينه الصباغه على هاد اللون هذا. الصباغه دايره 8.85 €، 85 سنتيم. الماسكارا ديال الحجبان البنات جاني غالي، راه سي لا مارك ريميل هذا، يعني راه غيكون داير كتر. ريميل لندن. الماركه ديال جيل دوش اللي دايره 1.50 €. وكاين هذه الباكاجين ديالهم زوين، ولكن واش زوينين الله اعلم. هذه دايره 1.99 €. كاينه لاغجيل بودغ البنات الطين الاخضر داير 1.99 €. هادو دائما كيجيبوهم البنات هما والغسول. وهذا لابخي شامبوان ديال دوف. وهنايا دايرين الزيوت البنات، كاينه زيت ارغان، زيت كوكو، داير 1.99 €. هذا ارغان، شفتوا زيت كوكو. هاد الماركه ديما كتكون عندهم. هذه ديال لافوكا. حق هذا سي ان تروك بحال السيروم. كاينه هاد سبراي نيطويون البنات، هاد لا مارك كيو راها معروفه، داير 1.99 €. راه كيكون غلا من هكا. كاينه هذه الصفر وكاينه الاحمر وكاينه الخضر. انا عمري ما جربتها. هاد الخضر هذه ديال لا سال دو بون، مكتوبه فيها بانيو سوبر افيكاس. هذا الكوزينه مكتوبه ديغريسون 100% فيجيتال. لام ديال الظفار باكيه هكا فيها 1.50 €، فيها 20 وحده. جوج ديال البغيض داير 4 €. الريباج ديال هاد لا مارك لوبيا اللي راها معروفه. هذا حليب اوت بروتيكسيون على الشمس، وهذا داير 2.99 €. هذا ديال الكالكير داير 55 سنتيم، ما غاليش. ديسولفون البنات 1.85 €، ما غاليش. شامبوان ابخي شامبوان ديال البنيتات الصغار، هذا داير 99 سنتيم. البنات اللي عندهم الالام في الرقبه 2.99 €. المهم مكتوب يمكن بالالمانيه، ما عرفتش واش كاين شي لغه اخرى. المهم اللي كيهمها الامر كاينين في النص. دابا كاينه اريفاج كبير. الساعات ديال الكوزينه ما كبارينش 1.99 €. الباطو ديال الفرomاج ديجا وريتهم لكم، دايرين 6.20 €. كاينه دايرين وكاينه طوال بحال هكا تقدموا فيهم الفرomاج. اريفاج ديال هاد لا مارك هادي ديال لي طاس اللي فريمون كبارين 1.99 €. مكتوبه فيه بات فيرست كوفي. والقراعي هادو بالغطايات ديالهم 1.50 €. تقدروا ديروا فيهم لا ليموناد ولا الماء ولا الزيت اللي بغيتو. زيت زوينين هكا في الصفر دايرين 2.75 €. لي بتي فوطوفور كيتباعوا بجوج 2.99 €. كديروا الشميعه هنا مع الظلام غادي تعطي هاد لي في زويون. بحال هكا دايره البواطه ديالهم، كل وحده فيها جوج. شوفوا لي هاد لاكروس بوغ اون بوتيت في، فيها الكوما والمسطره، دايره 1.99 €. الراج ديال هاد الطبيصلات في كاري هكا مفرقين كيجيو زوينين في بريزونطاسيون 2.66 €. كاينه غير في البيض هكا. برارد ديال هذا ديال السيراميك 1.99 €. كاين اللي ما عندهمش الغطايات، المهم قلبوا مزيان. المهم بان لي هذا زوين. لي طاس اللي كيمشيو معاهم بحال هكا غير جوج ب 75 سنتيم. سينون كاين هاد الشكل، كاين هادو سي دي طاس كيكونوا حتى دي بول دايرين بحال هكا. يعني هنا بانوا ليا دي طاس. كاين هاد الشكل هذا حتى هو زوين، ولكن ماشي فريمون بيض بحال لاطيير. انا بغيت ناخذهم هاد لاطيير اللي خديت دابا. شوفوا البنات هاد الطبيصلات هادو راهم زوينين. هذا كاين بحالهم في ميزون دو موند 99 سنتيم هكا مشنفين من الجناب.
كاين هادو اللي كيمشيو مع لي طاس، هادو دايرين 30 سنتيم الخله، هادو 75. حتى الكاري هكا 99 سنتيم، غير هما ماشي بيضين بلون كاسي. بني فنوز هما الكتب ديال الطبخ بحال هذا كويزين سون غلوتين، دايره على بالي الثمن كيكون 3.50 دايره البنات. كاينه هذه كويزين سوبر فاسيل، صراحه زوينين، انا كنستافد منهم بزاف، ديما كنشريهم نلقاهم في نوز رخاصين. بوال انتي اديزيف مكاينش لو بري، ثقيله. هادو ديال الفران 2.50 هكا اوفال. كاينه الكباري 2.99. كارني نوت باد دايرين 1.99 فيهم الالوان دايرين بحال هكا. تقدروا تسجلوا فيهم هكا اللي بغيتو، دي زادريس دي تليفون. شوف هذا كي داير صافي. اولا لا كاينش الثمن. كاينين هاد لي غوبلي هادو اللي فيهم هاد البلاستيك هادي ديال السخونيه 2 اورو، بانوا ليا جوج ديال الالوان، هاد الستيل وهذا. كاين هاد لي بتيت بواط هادو 1.26 هاد الغراف الالوان 89 سنتيم. الكاليتي ديال هاد البلاطو اللي كان خساره فيه هاد الحيوان، ما هو زويون، ما لقيتش لو بري. وكاينه هادي ديال السكر اللي كتمشي معاه، شحال زوينه ديال السيراميك، واش كتبان لكم؟ كاينه حتى هذا ديال اتاي براد 5.99 هذا. كاين هادو ديال نيسبريسو في الالوان، كاينين في كرتونه وحده هادو. هاد لاطاس 1.50 صراحه كاين ما يدار اليوم. هادو 1.99 لي غوبلي بيسترو او بون كافي 1.99. ديروا فيها هكا الشميعه. شوفوا هذا شحال زوين، فوتوفور جو بونس. هذا 1.99. وكاينه في الروز جولد. كاين هذا الستيل هذا، الله باش تختاروا البنات. لي طاس باري 1.20 مع الدخول المدرسي. دابا كيجيبوا بزاف ديال لي برودوي هكا ديال لي نوت. ما بانوا ليا غير لي طاس البنات. لي لوش ديال الخشب 55 سنتيم، اللي بغا يتبدل لي لوش ها نتوما 55 سنتيم. ناخذ هادو بعدا. الاشكال. فوالا البنات، كنتمنى الجوله ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تنساوش تدعموني بلايك، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.